بسم الله الرحمن الرحيم. رسالتي اليوم هامة جدا وبنفس الوقت هي خطيرة جدا. رسالة إلى كل العائلات في الوطن العربي الذين يفكرون في السفر إلى دول المهجر. اتقوا الله في أولادكم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. فلذلك نحن علينا السعي والرزق على الله، لأن رزقكم في السماء وما توعدون. لابد لنا من دراسة الإيجابيات والسلبيات قبل التخطيط للسفر إلى دول غربية. شاهدنا وسمعنا ما يحصل لأطفالنا في السويد وفي ألمانيا وفي دول النرويج وفي جميع الدول الغربية. لا بد أن يكون هناك ضريبة يدفعها الأهالي مقابل سفرهم وتركهم لبلادهم. فقد تكون ضريبة اللغة، وقد تكون ضريبة الدين، وقد تكون ضريبة التخلي عن العائلة، لكن لا بد من دفع ضريبة. والله ما يحصل في السويد تحديدا محزن ومبكي ومؤلم. يتم أخذهم من أهاليهم عنوة بهدف الحرية وبهدف تحقيق مستقبل أفضل لهم وبهدف إعطائهم جميع ما حرموا منه. هؤلاء الأطفال هم ضحية. نحن كأولياء أمور نفكر في مستقبلهم الأفضل، ولكننا نتركهم لمستقبل مجهول ونحن لا ندري. لذلك قلت لكم تحديد الإيجابيات والسلبيات قبل السفر إلى دول الغرب. في الآونة الأخيرة حصلت الهجرة إلى الجمهورية التركية، ومنها يبحثون إلى الهجرة إلى دول الغرب بحثاً عن مستقبل أفضل لهم ولأولادهم. لأن من صعوبات الهجرة كيف نحمي لغتنا، وكيف نحمي ديننا، وكيف نحمي أولادنا. هذه متطلبات إن فقدناها لا سمح الله فقد واجهنا صعوبات كثيرة. لذلك تحديداً ذكرت الجمهورية التركية، فهي بلد بفضل الله مليئة بالمساجد، وثقافتها قريبة من ثقافة الوطن العربي. فلا تنسوا أنها كانت الدولة العثمانية التابعة لها جميع الدول، فالثقافة مشتركة والعادات مشتركة تقريبا. آخر فترة سمعنا عن التزاوج بين العرب والأتراك. بفضل الله يحبون اللغة العربية ويحبون قراءة القرآن الكريم، مجموعة كبيرة وشريحة كبيرة جدا. ولكن لو أخذنا السويد التي تدعي بتحقيق مستقبل أفضل للأطفال وتحقيق الرفاهية والحرية لهم، يأخذون الأطفال من أهاليهم عنوة كما شاهدتم وسمعتم. وماذا يحصل لهم؟ قناة تتعلق بالشؤون الإسلامية على اليوتيوب والكثير من القنوات التي تحدثت عن هذا الموضوع. والله ما نسمعه هو محزن جدا. كيف أن الأطفال يذهبون ولا يجدون من الحياة الكريمة شيئا، ولا يجدون المستقبل الأفضل، ولكنهم يجدون الظلام في حياتهم، يجدون مستقبل مخفي. كيف يكون مستقبل وقد يعلمون أولادنا على التدخين وعلى ترك دينهم وعلى ترك الحجاب وعلى شرب الكحول وغير ذلك، وتركهم لعائلاتهم والانتماء للعائلة؟ كيف تكون حرية؟ كيف يكون مستقبل أفضل؟ طبعا ليس ما يحصل هو للعرب تحديدا وليس للمسلمين تحديدا، فهناك جنسيات أخرى ولغات أخرى يأخذون أولادهم أيضا. نحن لا يهمنا إلا نحن العرب المسلمون، يهمنا أطفالنا نحن العرب. نحن كمسلمين نغار على ديننا. لابد أن نشد على أيدي أهالينا في السويد في ألمانيا، وأن نقف وقفة تضامنية معهم لإيصال صوتهم وحماية أولادنا. فالساكت عن الحق شيطان أخرس، فسكوتنا يعني أننا نرضخ ونقبل، والبعض يشاهد ويبقى ساكت بحكم أنه لا يهمه هذا الأمر. قبل أن تفكرون في بناء مستقبل أولادكم بلغة أخرى وبلد آخر، فكروا أولاً أن لا يفقدوا لغتهم ولا دينهم ولا عائلاتهم، فهي أهم من كنوز الدنيا. أعتذر للإطالة، ولكن موضوع يستحق تسليط الضوء عليه. حتى لو كانت كندا، حتى لو كانت أستراليا، أمريكا، كلهم نفس المبدأ: ما خاب من استشار وما ندم من استخار. دمنا بخير.